ما عندك والو. واش كاع هادشي اللي كنحس بيه ما عندي والو؟ كبرت وكبر معايا المرض، قريت شوية وخدمت مع عمي بقال حيت هو اللي قبل عليا بضعفي وزوجني ببنته الله يعمرها دار، بنت الناس وبنت الدار الكبيرة، كتصبر معايا وولدت معايا جوج وليدات الله يخليهم ليا والله يخلي لكم وليداتكم. وليت كنشوف في عيون الناس الشفاقه، وبعضهم كيشوفني مريض وبعضهم كيشوفني كندلع. واش عمرك حسيتي براسك بوحدك وسط الناس دايرين بيك ولكن معزول؟ حتى جا النهار اللي حسيت فيه براسي بالملل، قلت لمراتي خاص نقلب على الحل لصحتي. ديتها هي ولادي عند اهلها وهضرت مع عمي، قلت لي عمي انت عارف حالتي، غادي نضيع في الدنيا، نقلب على شي طبيب ولا يسخر لي ربي شي واحد يعالجني. حطيت كاع داكشي اللي غادي نحتاج في الطوموبيل وشديت الطريق بوحدي للجنوب الصحراوي، وراسي عامر اسئلة. الطريق كلها شتا، برد وغيوم وصداع في كرشي كيجي وكيحيد. قبل من المغرب.